هنا يوم أشرقت الشمس في العام 1991 وحملت معها حدثين سيذكرهم التاريخ طويلا، الأول في أقصى الغرب والثاني في أقصى الشرق. فغربا سقط الاتحاد السوفيتي معلنا انتصار واشنطن، وشرقا دخل صدام حسين بجيشه الكويت معلنا عن ضمها له. كانت تلك قصة سريعة تروي لما جرى في ذلك العام، ولأن تاريخ السياسة لا يمكن أن يمر مرور الكرام. قد نكون اليوم شاهدين على سيناريو جديد مطورا عن سيناريو حرب الكويت، فكيف ذلك؟ وهل العراق تقارن بروسيا؟ أطماع وتحدي وسلاح نووي، كلمات ترسم معالم الحربين تماما، والتوقيع يأتي من واشنطن دائما. فقبل اندلاع الحرب العراقية الكويتية كان العالم أجمع يعلم أن صدام حسين يضع لمساته الأخيرة لاحتلال الكويت، لكن وعلى ما يبدو أن لواشنطن كان رأي آخر. فقبل الغزو بأشهر التقت السفيرة الأمريكية إبري جالاسبي بصدام حسين، والذي نقلت له رأي الإدارة الأمريكية بما يخص حربه على الكويت بقولها: ليس لدينا أي رأي حول الصراعات العربية مثل نزاعك مع الكويت. كان ذلك الكلام جزء من نص طويل نشرته صحيفة نيويورك تايمز فيما بعد لتوضح أن صدام دخل الأراضي الكويتية بضوء أخضر من أمريكا، شجعه على اجتياح الدولة الخليجية سريعا واحتلالها في ظرف ساعات معدودة. ولأن التاريخ دائما ما يعيد نفسه والدول تستلهم من ماضيها القديم، تكرر المشهد من جديد، وهذه المرة في أوروبا، بين دب روسي ضال ودولة أوكرانية عارية من سلاحها الأبرز. فما أن صرحت كييف عن نيتها الانضمام لحلف الناتو، حتى رصف فلاديمير بوتين جيشه على الحدود مهددا بالاجتياح. وكما جرى مع صدام حسين تكرر مع بوتين. فالولايات المتحدة التي تقود حلف الناتو ظهرت لتحذر مرارا، لكنها في الحقيقة لم تنشر جنديا واحدا من جنودها في أوكرانيا، ولم تمنع الغزو أبدا. وعندما وصل بوتين لأبواب كييف خرج الرئيس الأوكراني ليقول: لقد تركونا وحدنا دون معين. وعندما طالب بتنفيذ منطقة حظر جوي فوق بلاده من قبل الناتو، خرج الأخير ليقول بشكل واضح: تلك الحرب ليست جزءا منها، ولن نكون جزءا منها أبدا. وبالعودة إلى صدام حسين والكويت، فيرى محللون أن واشنطن استدرجت صدام حتى قام بغزو الكويت لتوجه له الضربة القاصمة، فقد فتحت له الطريق بالبداية بأنها لن تتدخل أبدا، ومن ثم كانت رأس الحربة في الحرب ضده. وفي أوكرانيا يرى محللون أن واشنطن عادت الكرة من جديد، فعلى الرغم من تصريحاتها المتكررة، لكنها دائما ما تركت الباب مفتوحا أمام بوتين لينفذ غزوه على أوكرانيا متى أراد، دون أي عوائق أو عراقيل، حتى دفع بجيشه مع استمرار التصريحات والتهديدات من الجانب الأمريكي، فيما يبدو بدعاية ستستمر حتى نجاح المخطط بالكامل أو التأكد من فشله بالكامل. مع ذلك تبقى المعركة على أرض مختلفة حتى الآن. ففي الكويت دخلت أمريكا الحرب بشكل مباشر ضد جيش صدام حسين، مع تحالف ضم أكثر من 30 دولة من مختلف أنحاء العالم. أما اليوم فتخوض أمريكا حرب مع روسيا بطريقة مختلفة، حيث تصنع تحالف ضخم ليقاطع روسيا بالكامل ويعزلها دوليا، وفي ذات الوقت تمد أوكرانيا بالأسلحة لقتال موسكو في بلادها. إلا أن الشكل العام للعملية يتشابه كثيرا، فكما تم استدراج صدام حسين لمصيدة الكويت من قبل الأمريكان، يتم اليوم استدراج بوتين إلى مصيدة أوكرانيا. ذلك كله لا ينفي الأطماع التي تدور في رأس الرجلين، والتي شجعتهم في كل مرة ولحظة على الغزو وحتى الدخول في مستنقع لا يعرف عقباه. لكن ما بعد الغزو قد يكون مختلفا في روسيا. فعقب حرب الكويت بسنوات نجحت أمريكا بتجيش العالم ضد صدام حسين، وذلك بحجة امتلاكه للسلاح النووي، والذي كشف فيما بعد أنه لا يوجد في العراق أبدا. ومن خلال تحالف آخر قادته واشنطن، نجحت القوات المهاجمة بالإطاحة بحكم صدام حسين ونظامه.
وفي ذات الوقت أغرقت العراق في حروب طائفية دامية مستمرة حتى اليوم. أما في روسيا ففي الواقع هي تمتلك السلاح النووي ولديها اتفاقيات بما يخصها مع واشنطن نفسها، وقضية التخلص من السلاح النووي لن تكون مقنعة للهجوم أو حتى للتخلص من بوتين نفسه. يضاف لذلك أن حرب ضد روسيا لا تشبه أبدا حرب ضد العراق، فروسيا تمتلك ثاني أقوى جيش في العالم، وفي ذات الوقت هي من أكبر مصدر الغاز إلى أوروبا وأحد أكبر منتجي القمح والغاز أيضا في العالم، ما يعني أن الهجوم عليها يعلن عن انطلاق حرب عالمية ثالثة ستحمل معها الدمار والموت لأوروبا والعالم كله، ولن تمر مرور الكرام، كما أن تأثيرها لن يقتصر على روسيا فقط كما حصل في العراق. ورغم استبعاد سيناريو إسقاط صدام حسين في روسيا وحتى فكرة إدخال روسيا في مستنقع أوكرانيا، تشير التصريحات والوقائع اليوم أن لواشنطن خطة قد تكون شبيهة لكنها تطمع لإضعاف روسيا دون أي مواجهة، ذلك بشكل رئيسي عبر العقوبات الاقتصادية ومن ثم دعم وكلاء لقتالها بدلاً عنها وعلى رأسهم أوكرانيا. فمن قبل انطلاق الغزو مدت واشنطن كييف بأحدث الصواريخ المضادة للدبابات والطائرات في مشهد يتشابه نوعاً بالحرب الأفغانية التي قاتلت فيها أمريكا الاتحاد السوفيتي، ولكن دون أن تشارك على الأرض، بل دعمت المجاهدين الأفغان أمامه. تتغير المعطيات وتستمر نيران الحرب في أوكرانيا في ظل توترات متصاعدة ونذر حرب نووية كما يقول البعض، أو حتى تجهيز كبير لتحالف الشرق وتحالف الغرب لإطلاق الرصاصة الأولى في الحرب العالمية الثالثة، إعلان تغيير شكل الكوكب من جديد. وما بين هذا وذاك ترجح فرضية الأرض المحروقة في أوكرانيا، وأن مستنقعا جديدا قد دشن في أوروبا، ولكن لا يعلم أحد هذه المرة من سيقع فيه للأبد.